يا دلال يا دلال. انت يا بنت يا دلال، يا دلال يا اللي تعباني وقرفاني في حياتي. ايوه يا قبليكي. يوه يقطعني، قصدي يا استاذه. خلاص هو ما هنتعلم، ما تزعليش عشان خاطري. احنا كنا فين؟ ايوه وبقينا فين؟ في الكباريه يا حبه عين امك. هنقول فين؟ يا بت يا بت احنا عايزين ننسى. انا اسمي دلوقتي الاستاذه حسنى. اسمي ايه يا بت؟ الاستاذه حسنى. ايوه، يعني احنا دلوقتي ايه قوليلي، هو مفيش حد اتصل بيا؟ لا، مع ان البلد مفرقعه مشاكل. ده حتى الواد المكواجي ايوه اللي في الحاره ضرب مراته حته علقه. الله يخرب ملهلبه. هو ادراعي ملختيه يا اختي. ايه ضرب مراته وما ضربش مراته؟ انا مالي انا يضرب مراته؟ ده انت خلعتيلي دراعي. اهو موجود. يا بت ركزي يا بت. انا نفسي في زباين صياده، زباين كده هوت مرقده. اجيبهم لك دول من فين؟ زباين مريشه، زباين بياضه. اجيبهم لك من عيش البلبل ولا ايه؟ عيش البلبل ولا الفراخ؟ اجيبهم لك من فين؟ منين؟ من عشه الفراخ يا روح امك. طب يعني لا مؤاخذه يعني يا قبلتي، أيوة. قصدي يا استاذه. ايوه انا كنت عايزه اعرف حاجات كتيره عنك. ايه؟ صح؟ انت كنت رقاصه صح؟ بتتوجع في اللي ما تلاقيه. ومتعلمه صح؟ ايوه متعلمه صح؟ انت تعرفي تقري وتكتبي، لكن لا شهاده ولا غيره. راسي. طب قطع لسانك ولساني يشددلك. ايه فاكره نفسك مسنوده؟ ليه؟ انا بلا فخر سقطه اعداديه. ايوه يا بنت، حب للراس هو اللي خلاني اهرب من المدرسه واخد موقف من التعليم. العلم هنا في الراس مش في الكراس. وبعدين انت اهو اللبيسه بتاعتي، يعني بتوضبي لي الهدوم وبتكويها وبتغسليها وبتلبسيني وبتقلعيني صح؟ انا بلبس بس، اما حته القلع دي مهمتها ثانيه. يعني ما كنتيش معاشراني يا بنتي وفهماني تقولي لي مهمه ناس تانيه؟ مهمه ناس تانيه ازاي يا بنت؟ ها؟ ايه اللي بتقوليه ده؟ ولا حاجه، بقول لك ايوه. وبعدين اديكي اهو رقيتك وبقيتي السكرتيره بتاعتي. يعني بتدخلي ناس ايوه وبتخرجي ناس ايوه وبتقابلي الناس وبتكتبي تليفونات الناس وبتقبضي من الناس. والله ما حصل. هيحصل يا هبله، هيحصل كله يا بت بالعلام بالفهلاوه بتفتح المخ. ده الحكومه نفسها شغاله بالفهلاوه. ايوه النبي، اشمعنى جت علينا احنا عشان رقصات؟ احنا لا معاكي حق، احنا مش كخه. على رأيي وهي امي كانت متعلمه لما كانت بتشتغل في الحاره. وحياتك يا قبلتي دي كانت دايه وباشطه وخاطبه وكل حاجه بتجيب فلوس. والله. لازم تحط لها خط تحت الجملتين اللي بتقوليهم. بس كده الخط طول، قصريه شويه. انا اللي اقصر؟ ده انت اللي مطولها على الاخر. يا بنت افهمي وركزي مع امي. انا كده نفسي في كام موضوع في قلب الجرايد، كل الجرايد يكتبوا كل المواضيع، ينزلوا صورتي
وانور في الصور كده وابقى ايه بالقفيش الكبير، واتكلم عن حل المشاكل الزوجات ولقاءات في التلفزيون، والناس تتكلم عني يقولوا ايه دي اللي حللت المشاكل الزوجيه، دي حللت العقد الزوجيه، هي دي. وده يسأل وده يسأل وده يبعت وده يبعت، والتليفونات ما لحقش عليها. تليفون الو، تليفون الو، اجري على التليفون الثاني الو، اجري على التليفون الثاني الو، تليفون الو، تليفون الو، تليفون الو، تليفون الو، تريرم تريرم. الو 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 الو. ايوه حسنى هانم حللت المشاكل الزوجات التعبانه. طبعا انا حسنى هانم حللت مشاكل الزوجات التعبانه. حسنى هانم اللي ساقطه اعداديه. ايه ده؟ انا اتشهرت ولا اتفضحت؟ لا ده انت اكيد من عندك هتتعدلي ولا ايه؟ هتعيد الحاضر. ايوه كده. حاضر. لا انا حسنى هانم. ها مشكلتك ايه يا حلوه؟ مشكلتي زي كل الستات اللي بتعاني منه. يا لهوي يا حسني. طيب ايه هي بقى المشكله اللي الستات بتعاني منها؟ مكسوفه. لا ما دام المشكله الستات بتعاني منها ومكسوفه تبقى مشكله عويصه. مكسوفه عويصه. والله انا العويصه مش كده؟ مشكلتك مش إيه؟ حضرتك ست واكيد يعني تعرفي الستات كلهم ومشاكلهم مش كده؟ ومتجوزه. انا طبعا ست بدون شك، يعني انا ست لكن انا مش متجوزه. امال هتحلي لي مشكلتي ازاي بقى وحضرتك مش متجوزه؟ فيما سيكون ان شاء الله هبقى متجوزه وهحل المشكله وهعرف ايه موضوع الجواز واحل المشاكل كلها. في ايه؟ وبعدين ما تشتغليش. خلاص خشي في الموضوع بسرعه خلصيني. مالك فيكي ايه؟ جوزي. مالك جوزك؟ جوزي هو نايم. يا مصيبتي، جوزك وهو نايم بيعمل ايه وهو نايم؟ نايم برضه نايم يعمل ايه وهو نايم؟ خلصي امي. ايه؟ بيقول لك ايه؟ بيشخر. العيب منك. مني؟ طبعا العيب منك. ليه؟ كده يا حبيبتي لما يبقى ينام وهو شخر فاكبي له فونيا. وبعدين المفروض يا حبيبتي انك انت بدل ما تخليه ينام ويشخر، هو في رجاله كتير بتشخر وهي صاحيه اكتر ما هي بتشخر وهي نايمه. واساليني انا. والله يا اختي اساليني انا، بيشخروا كتير وهم صاحيين. لازم يا ماما تركزي في مشاكل الناس، لازم كده نركز ونجيب فلوس. يعني نجيبهم ازاي كده؟ يعني رزمة رايحة كده ورزمة رايحة كده. لا ده رزمة كده ورزمة كده عشان نحط رزمة على رزمة يعملوا رزم، هي على طول شغال. بس ايه، لسه بقى يا بنتي، لسه لما المشروع بتاعنا يكبر ونفتح فرع للجواز وفرع للخلع، ولسه ايه؟ لسه يا بنت انا عندي طموح كبير قوي. هعمل جميع الفروع. الفرع الجواز بتاعنا ده هجوز كل الناس اللي على نفسها تتجوز كلهم. وفرع الخلوع هجوز برضو في كل اللي عايزين يتخلعوا، وفرع الرجاله التعبانه هريحها. يعني هتبقي افوكاتو كمان؟ بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اصوت واقول الولايه اتجننت على اخر الليل، اصوت والم عليك الناس. ابقى افوكاتو ازاي يا هبله يا بنت الهبله وانا لسه معايا اعداديه؟ ساقطه يا ست. فرحانه
هي دي اللي حافظه. ساقطه يا ست، ساقطه يا ست. يا بنت حسني ملفظك عشان ما تتخنقش منك. حسنته خلاص. عارفه انك انت لو ما تعادلتيش معايا انا حسابي ازاي معاكي. صح ولا مش صح؟ امال لو عرفت انه معايا دبلوم تجاره كانت عملت معايا ايه؟ صحيح يعني ابويا ذبح البطتين ووزعهم للجنه الامتحانات، بس انا معايا دبلوم تجاره وهي ساقطه اعداديه. شاورتي كده يبقى بتتكلمي في حقي. ما دام عملت كده يبقى ضدي. يبقى حقك على راسي. ايه؟ حقك على بتقولي راسي. ايه؟ خلصيني. ايوه افتكرت. ايه؟ الست مالها؟ الست لما الست لما هما بيسقفوا. الست لما هما بيسقفوا وانت بتقولي اوعى سقفوا بقى كده. الست لما لا انتوا سقفتوا معايا الواحدة. الست لما ايوه ايوه الست لما ايوه لما يا عليا. الست لما يا بنتي بس كنت فين يا لحمة لما كنت انا جزار؟ بقولك انا روحي غيري، اجري غيري اليافطة. يافطة فين؟ اليافطة اللي على الشقة غيريها. طيب غيرتها، بس يعني انا عايزه اسالك سؤال كده يعني. ايه؟ اليافطه دي اللي مكتوبه بره يعني ايه هي؟ يعني بتقول ما بتدومش غير صحوبيه الست للست. طب يعني ايه الكلام ده؟ اولا اوعي تشيلي اليافطة اللي مكتوب عليها يا ناس يا شر كفايه قر. لان يا ناس يا شر كفايه قر. احنا عايزين نمنع الحسد من علينا، العين علينا كده ما نتحسدش. لا مش هشيلها طبعا، ده الحسد موجود. اما بقى صحوبيه الست للست انت ما بتعرفيش تقري عشان جهله. اسمها صحوبيه المراه للمراه في جميع انواعها. المراه للمراه المرأة. طب يعني على حريمه يعني جميع يعني. طب ايه معنى الكلام ده؟ معناها يا بنت المرأة لما تقراها تقعد كده وتاخدني في حضنها وتقعد تفضفض وتقول يعني اللي انا بقوله ده حكمة. عارفة يعني ايه حكمة؟ طب ومين الحكمة دي يا قبلتي؟ تبقى خالتك يا حبيبتي. خالتي؟ طبعا خالتي ما اسمهاش حكمة. خالتك اسمها نبوية. ما علينا في خالتك. حكمة يا هبلة، حكمة. وبعدين حكمة اللي انت عايزة تفهميها واحدة ست ما لقيتش راجل عدل يبص في خلقتها عشان يرضى بيها ويتجوزها. طب بالمناسبة يعني يا قبلتي يعني أيوة؟ انت لغاية دلوقتي ما اتجوزتيش مع انك موزع. يا بنت يا هبلة ده موقف. هي كل حياتك مواقف؟ ايوه طبعا موقف. عدم شهرتك موقف. عدم جوازك موقف. عدم التعليم موقف. واحمد حلمي اهو ده اكبر موقف. احمد حلمي ده راجل ولا مش راجل؟ راجل. ومتجوز منى زكي ولا مش متجوز منى زكي؟ طب وعبود؟ يبقى متجوزها يبقى لازم اعمل معاها موقف. اما عبود فهو ده شيخ المواقف كلها. عبود عتبة واحد ميكروباصه بيحمل. طب والنبي ما حدش رايح حته تانية تكوني مثلا عايزه تنادي تركبي علشان ما تخسريش الربع جنيه. اركب مين يا قبلتي؟ ما انت واقفه عتبه. خلاص اهو سكت. وبعدين افهمي وركزي معايا. الحياه دي مواقف. فاهمه؟ مواقف زي الموقف اللي انا هعمله. هتعملي ايه؟ قبل الجرس ما يضرب. طب اروح اشوف الموقف الاول. جرس اصفر واحمر يا مفتريه. اصفر واحمر داري حاجه. طارت الزبونه. اجري اتحركي. طارت الزبونه. اجري هات شوفي مين. اجري. ايوه جايه جرس. ايوه انا السكرتيره اللبيسه. انا السكرتيره اللي هتجيب لبيسه.
ومن غير لبيسه كمان. ايوه يا جرس، جايه اهو. جرس الفسحه طرب طرب، جرس الفسحه طرب طرب. عيب عيب يا دلال، انت ما ترقصيش، اقعدي. ده انت مصره. ايه الطموح اللي عندك ده؟ دلال ما ترقصش، دلال السكرتيره. ايوه يا جرس جاي. اتفضلي يا حبيبتي. مساء الخير. اتفضلي يا حبيبتي، اتفضلي. اهلا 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 يا دي الهنا يا دي النور. اهلا اهلا يا عسل، اهلا يا سكر. اتفضلي حضرتك، اتفضلي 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 اتفضلي. قولي لي من اللي دخلتيها؟ شفتها قمر كده منور، قمت دخلته. يا سلام. وده يعني لو اي حد كده شفتيه هتدخليه من غير ما تعرفي مين؟ جالك شلش ولا جالك ناصر ولا جالك اي حد هتدخليهم؟ مش حل المشاكل. حلهم؟ مين قال لك ان هيحلوا مشاكل دول؟ انا مين قال لك؟ مش تعرفيها دي مين؟ اوعي يا غوري. ماشي. اهلا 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 وسهلا. اهلا يا هانم، اهلا اهلا. حضرتك مدام مش كده؟ أليس كذلك؟ ايه ده، هو الكلام هيبقى بالفصحى؟ اذا اعتقد ذلك. بلاها فصحى بلاها فصحى. نتكلم بالعامية. بقول لك ايه، اتفضلي. بصراحه كده انا قريت الاعلان بتاعكم. ايوه. ما لقيتش غيركم قدامي. خلاص يا حبيبتي، تحت امرك. وانا بقى جايه لكم النهارده يا قتله يا اما قتله. يا ساتر يا رب، تقتلي ليه؟ كفانا الشر. احكي لي يا حبيبتي، ومين ده اللي انت عايزه تقتليه؟ يا قتله، ده انت منمراله، ده انت مبيتاله. مين هو؟ طب قولي لي حضرتك، نبدا الاول بكده اهوت وانت هاديه. اسم حضرتك ايه؟ وسنك ايه؟ سني؟ بلاها سنك، ما تزعليش. لا سني ليه يا حبيبتي؟ هو انت هتجوزيني ولا هتتجوزيني؟ اهلا وسهلا. المرحله الجايه ان شاء الله عندنا فرع للجواز وفرع للخلع. ايه بقى مشكلتك؟ قولي لي. بصي يا ستي، بصراحه كده انا متجوزه راجل. متجوزه ايه؟ راجل. يا مصيبتي، متجوزه راجل؟ لا يا حبيبتي، قصدي راجل نكدي عصبي، طاقة سلبية ماشية على رجلين. مش ممكن، عشرته صعبة قوي ومستحملاه بقالي 20 سنة. يا لهوي، كملي يا حبيبتي. أكمل إيه يا حبيبة قلبي؟ مستحملاها 20 سنة إزاي؟ إيه يا حبيبتي؟ استحملتيه ليه يا حبيبتي؟ أكيد طبعا استحملتيه علشان عندك أولاد منه. لا يا حبيبتي، بصراحة ما لحقناش نخلف. طب استحملتيه ليه بدل ما خلفتيش؟ بصراحة كده مجاملة لمامته، أصلها ست طيبة قوي وحنينة وجميلة، وأنا بصراحة عجبني قوي قوي شعاركم اللي انتوا كاتبينه بره، ما يدومش غير صداقة الست للست. تعرفي إنك حنينة وقلبك أبيض وطيبة قوي، ويا ريته تمر فيه. ده بقاله سنة مطلع عيني وقاعد يقهر فيا ويغيظ فيا. أصوت؟ متجوزة بقالك 20 سنة، 19 سنة دول ماتوا. عمل فيك ايه المفتري في السنة دي؟ بصي يا ستي، أنا هحكي لك هو عمل ايه وانت تقولي لي أعمل ايه. قولي لي يا حبيبتي، احكي، أنا تحت أمرك. من حوالي كده شهرين. ايوه. كنت قاعده بتفرج على التلفزيون على مسلسل هندي جميل قوي وفجاه لقيته حامل. يا لهوي يا لهوي يا لهوي، ما كانش يومك، ما كانش يومك يا حسنى، راجل وحامل. طب ازاي؟ لا يا حبيبتي، انت متسرعه قوي. قصدي ان هو كان شايل الحامل الخشب بتاعه بتاع اللوح، ما هو رسام. قولي كده، رسام شايل حامل خشب. استني، ما انت ما تعرفيش اللي حصل. ايه هو؟ ودخل فجأة وقام ضارب الباب برجله بجراءة لم يسبق لها مثيل. انا مش عارفة جابها منين بصراحة. وقال لي بصي، انا رايح ارسم على البحر. ايوه.
قلت له نعم. وقمت زغراله حته دين زغره. يا ساتر يا رب. قامت الفرش واقعه في الارض حقه. ورجليه قعدت تتكتك في بعضيها. ومن ساعتها بصراحه قطع الخلف، مش عارفه ليه. الولاد دي هتجن امي. انت مش لسه قايله دلوقتي ان كنتوا بقالكم 20 سنه وما بتخلفوش، هيقطع خلف النهارده؟ انت بتركزي في حاجات تكاد تكون طفيفه. طفيفه؟ خلينا في المهم. قولي يا اختي المهم. ما هو بقى قال لي بقول لك ايه، تعالي معايا. عداه العيب؟ نعم. قصدي عداكي العيب. عداكي العيب. عيب ايه يا حبيبتي؟ انت معاه ولا معايا؟ معاكي طبعا. عداكي انت العيب، انا قلت حاجه غير كده؟ طبعا لازم تكوني معايا. وانا بقى يا حبيبتي لو كنت رحت معاه، مين اللي كان هيطبخ للبيه، ومين اللي كان هيكنس للبيه، ومين اللي كان هينظف للبيه، ومين اللي كان هيخيط هدومه؟ ده بيقطع هدومه زي الاطفال الصغيره. والله. وفي حاجه غريبه قوي. ايه؟ كل بنطلوناته مقطعه من الحجر، مش عارفه ليه. انا الوحيده اللي عارفه بيقطع بنطلونات الحجر ليه. طب وكل الزراير بتاعت قمصانه برضو مقطعه من الغل. هو بيتغل بياكلهم. وبعدين احكي لي حصل ايه؟ ولا حاجه. ايه؟ قال لي انت تعبتي قوي من الشغل يا حبيبتي. ايوه. وتعبتي من التنظيف. ايوه. خلي الشغاله تعمل كل ده، وانت بقى الهي نفسك في اي حاجه. اتفرجي على التلفزيون. عداه العيب يا حبيبتي. قصدي عداك انت العيب تقعدي وتتفرجي، هو ولا حاجه. لا يا ماما، جامي يا ماما. جامي ده مين ده؟ لا يا حياتي، انا اقعد اتفرج على التلفزيون واخليه يروح البحر يشوف صدرها عريان وبطنها عريانه ورجلها عريانه. استنى عندك. ايه؟ بطنها عريانه؟ لا هي تعري كل حاجه الا بطنها. الا بطنها تتعرى. انا ما عنديش مانع، لكن بطنها تتعرى ده عيب في حقنا طبعا كلنا. عداكي العيب. وبعدين يا حبيبتي بعدين قولي كملي. مفيش، انا فكرت كده شويه وقلت له هعمل لك الخيال بجد؟ وهوريك الطبيعه الخلابه. الطبيعه الخلابه اخت الجلابه. رحت شداه، تعالي كده شويه. شدتيه كده زيي؟ وقمت مدخلاه جوه المرسم. ايوه. وقلت له بص في عينيا. بص في عينيكي. لا طريق اسود مسدود. ركز بقى شويه. ركز. شوف البحر والشمس والقمر. ايوه. طبعا انت دلوقتي في موقفك الخيال احلى من الواقع. على فكره هو مش هذا، مش هو عشان تقتليني. انا اللي هحل المشكله والنبي. انا بحكي لك. وبعدين احكي لي. يعني هو عجبه كلامي؟ ما عجبوش. لا. عمل ايه؟ هرب مني وقعد يقول لي يعني انت مش فاكره يوم لما تخيلت واطلقت العنان لخيال انت عملتي ايه ورسمت واحده ست؟ عملت ايه؟ لا، ما انا اصدرت ساعتها فرمان انه ما يتخيلش تاني ابدا. وده حصل منك؟ بصراحه حصل قوي. اصل هو قليل الادب وقليل الادب وقليل الادب. قليل الادب عمل ايه؟ رسم واحده بلبوس خالص مش متغطيه، ده حتى الرقاصه حشمه عنها. الله يخرب بيت اليوم اللي انا فتحت فيه المكتب ده. انا مالك ومال الرقاصات؟ هما بيوجعينك، هما تعبينك. كل واحد يزن يقول لك رقاصات مالهم يعني؟ احكي تنيلي خلصينا. قصدي لا كملي حضرتك كملي. وبعدين قلت بقى اغير له من نفسي كومبليتلي. وقمت مولعه الشمع وطافيه الانوار. ايوه. وقافله الشبابيك ومنزله الستاير. ايوه. ومضلمه المرسم كله. وجبت له سبت ورد مليان ورد بلاستيك من المعفن اللي بيتحط على الشباشب. والله مكلفه جدا صدقيني. ورد معفن بيتحط على الشباشب زنوبة. ولا ورد اللي بيروح التراب؟ لا زنوبه الحاجات الستايل الاولد فاشون ديت. وبصيت له وقمت ابتسمت وقلت له حبيبي مفيش احسن من كده خيال، اتفضل ابدع وريني. ابدع؟ تخيل ان الراجل ده مفتري. والله الراجل ده ظالم. ده مناخوليا خالص، مناخوليا. انا مالي ومال الشغلانه دي. انا هقفله قبل ما افتحه المكتب ده. انت بتقولي حاجه يا قلبي؟ لا يا عيوني، انا بقول بقى انا بقول انه راجل ظالم يا اختي وانت صاحبه حق. وبعدين كملي حضرتك. نط مره واحده وقال لي لقد وجدتها
قلت له في ايه يا حبيبي؟ قال لي تعالي، وقام واخدني من ايدي وحطني قدامه ونزل فيا الرسم ساعتين. كل اللي طالع عليه ارفعي ايدك شويه، بربشي شمال شويه، نزلي حواجبك شويه. بصراحه انا دلوقتي بحكي لك وانا بتضايقه، ساعتها انا كنت فرحانه قوي. عارفه ليه؟ ليه؟ لان بعد السنين دي كلها حسيت انه اكيد اخيرا عارف قيمتي وفكر يرسمني. اتأخر، راجل ما عندوش ذوق، اتأخر قوي والله، اتأخر ساعتين كتير عليكي، كتير. ساعتين ليه؟ ساعتين بعد 20 سنة جواز، ساعتين يقعد ساعتين؟ طب ساعتين أيوة أنا قصدي ساعتين ده الوقت اللي رسم فيه اللوحة. أنا افتكرت الساعتين، أنت افتكرت الزمن بيضيع عندك، افتكرت ساعتين. كويس. رسم إيه بقى؟ مش دي المشكلة يا حياتي. إيه هي المشكلة؟ المصيبة والكارثة. قولي ما تعيطيش وتقطعي قلبي. قول. مش هين عليا اقولها، قلبي بيتقطع. قلبي وانا مصاريني بتتقطع. قولي. بعد ساعتين قاعدة قدامه بيرسم فيا، لقيتي ايه؟ بيقول لي ويسألني انت بتحبي البني غامق ولا محمر؟ وقعد يبص للوحة وكاه كاه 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 كاه، ويبص للوحة وكاه. عمل ايه بقى؟ قمت هجمة عليه. قصدي طبعا انا ما بهجمش عليه لاني انا رقيقة وكيوت زي ما انت شايفة وجميلة قوي. رقيقة قوي. هجمت على اللوحة. تخيلي لقيته راسم ايه؟ كلبشات ملطخة باللون الاحمر. نعم. كلبشات وملطخة باللون الاحمر. والله. طب وده معناها ايه؟ معناه ايه في ايه؟ انا اللي جايه لك عشان اسالك ده معناه ايه؟ معناها ايه؟ ما انا هقول لك طبعا معناها ايه وانا هقف. بس انا ماذا اقول؟ ايوه. وكيف اقول في هذا موقفي؟ فلما قال مما قال، ولكنه قيل، ولكنني لم اقول مما قال فيما قاله، ولكنه قال. وكيف اقول في موقفك هذا؟ وكيف؟ وقولي لي انت عملتي قولك ايه في هذا الموقف؟ ابدا، جريت على المطبخ اجيب سلاح المرأة. السكينة؟ لا، ايده مقشة وهون معدني. يا للهول، أدقتينه وقششينه؟ لا للأسف، لقد وجدته هارب ولم ألحقه. لم تلحقينه؟ لقد زاغ من يدي. زاغ. خسارة انه يمشي ويسيبنا. خسارة ايه يا حياتي؟ ما هو لو كان حصل له حاجة كان زمانك بتترحمي عليه. طب راح فين؟ مفيش، راح عند اخوه، مع اخوه اتخلع برضه من مراته وقاعد لوحده. ربنا يهد القوي. حد يلاقي راجل زي ده مخلوع وفاضي ويسيبه يمشي؟ عنوان اخوه ايه؟ نعم؟ عنوان اخوه عشان اجيبه واساله عن اخوه اللي عايز يخلعك ولا يسيبك دوت، واخد ودي معاه ويمكن نطلع بين نصيبنا في حاجه. احللك مشكلتك معاه. بقول لك ايه؟ انا عندي فكره. اتفضلي. مش اخوه خلع مراته؟ هو اتخلع. خلاص انت كمان يا حبيبتي اخلعيه زي ما اخوه خلعها. والله، وليكي عليا ان شاء الله هجوزك سيد وبنت بنت حلوه اهو، فرعه طول بعرض اهو، فرصه. لا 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 لا، ما ينفعش اتجوز تاني وما ينفعش اخلعه. ليه؟ ده انا كده ابقى حققت له امنيته. ازاي؟ انا لازم اعذبه واذله واقهره زي ما طلع عيني. ازاي يعني؟ وبعدين انا لو خلعته ابقى كده حققت له امنيته. ايه هي؟ اللي هو نايم يحلم ياكل يشرب ان انا اموت. انت تموتي؟ ليه؟ انت كاتبه حاجه باسمه؟ لا، ما هي الشقه باسمي والمؤخر $500,000. الشقه باسمك والمؤخر $500,000 عشان كده نايم يحلم ان انا اموت. هو ده حق انك تموتي؟ ايه؟ دي حقك انت، ده حقك انك تخلعي، مش تخلعيه تمسكي فيه وهو اللي يمشي. ده انت غلبانه. ده انت بلسم. ده انت قمر. ده انت يا حبيبتي لو اتحط على الجرح يولع. يبرد. طب ايه رايك
لو انت سبتيه. لا ما اقدرش. ليه؟ اصلي بحبه قوي. بت ايه؟ بتطلعي عينه ليه؟ ها؟ بتطلعي عينه ليه؟ اهي ابله فتيحه قالت لي يا اسرارنا كده اللي كل ما نهض ودب. دب؟ لا يا اخا، ده انا حافظه اسرار المكتب، انا البير اللي هترموا فيه بلاويكم، واسالي قبلتي. ايوه. مين دي يا هانم؟ هو في حد دخل؟ ايوه دي. انت ايه؟ شايفاها؟ حساها. حساها دي شكل شايفاها شكل تاني. ايه دي؟ انا مش شايفه. انت شايفه ازاي؟ وبعدين انا ما عنديش حد، ده صفر من صفر يساوي صفر، يعني مش هو موجود. دي بريده في العربي بتاخد صفر في الشمال. خلينا في موضوعنا، كملي انت. من حوالي 3 سنين كده. ايوه. دخل الشقه وقعد ينده عليا. ايوه. بصراحه انا ما ردتش عليه، كان معايا تليفون مهم مع واحده صاحبتي وما ينفعش اقفل بجد. وفجاه كانت ماما بقى نايمه في اوضه الضيوف. وسمعت بقى كركبه وصوت عالي، فقلت اقوم اشوف، لقيته قلع القميص وحدفه فوق النجفه وقاعد يهتف ويقول مراتي ماتت اشكرك يا رب. مراته ماتت اشكرك يا رب. حماتي ماتت اشكرك برضو يا رب. حماته ماتت اشكرك برضو يا رب. ده كان لازم يتقدم. والله. لا ما هو اللي حصل له ألعن منه يتقدم. ايه بقى اللي اتعمل؟ ماما طلعت له فجأة وقالت له انت ازاي تقول كده يا منحط يا سافل يا قليل الأدب. وفجأة قامت عاملة اتفوا عليك. ايه ده؟ ايه القرف ده؟ تلاقيه غرق. امك عملت له اتفوا عليه؟ والله عملت له تفو عليك. هو فعلا يستاهل اتفوا. وامتى ده حصل يا حبيبتي؟ كملي. الكلام ده من 3 سنين. آخر مشكلة دي اللي أنا بحكيها لكم دي حصلت من كام شهر. بس والنبي ركزي معايا الله يسعدك. انا مركزه يا حبيبتي، مركزه. وما تقلقيش يا حبيبتي، الرجاله بتاعتنا دي كلها، كل الرجاله ب7 ارواح يموتوا ويصحوا كده يا قبلتي، قصدي يا استاذه. هو انا اللي هوديكي في داهيه؟ كملي يا حبيبتي. وبعدين؟ اتفضلي حضرتك، انا اللي سامعاكي. صرخ. ايوه. وقام عامل زي القرد. ايوه. وقال عفريت. لا بنسى. ساعتها بقى قمت قاطعه التليفون، اضطريت بقى ان انا اقفل في وش صاحبتي بقى واشوف الدنيا ايه. طبعا. وطلعت له من وسط الضلمه، اصل انا احب وانا بتكلم في التليفون دايما بضلم الدنيا تماما. اوكي. طلعت له من وسط الضلمه، واول ما شافني قعد يبرق. ازاي؟ يبرق ويطلع لي لسانه كده. يما موسيقى تصويريه. ياو. ايوه. انت عملتي ازاي؟ انا قلت موسيقى تصويريه مش كلب بيلهس. انا قطه. انت قطه؟ والقطه بتلهس. 2 في 1. 2 في 1. وبعدين استنوا، قولي. اغمى عليه. بجد؟ من حقه يغمى عليه. يا حبيبي ما كانش يومك يا غالي. يا ضلال. ايوه يا غالي. يا اللي قاعد على جبل عالي. وتعالوا شوفي دعوة الغالي. يا ساتر يا رب، ده انت طلعتي له في الضلمه. الفزعه وحشه يا مدام. وامك كمان. حقه. كملي يا حبيبتي. وبعدين؟ طيب انت بره هتفضحينا. لو سمحتي يا استاذه حسني. نعم. اكلم مين بالظبط؟ انا كده اتلخبطت. تاني؟ وانا كنت اقول لك ان مفيش حد. ايه؟ انا تاني كل شويه اقول لك مفيش حد عندي. ايه؟ انت ازاي بتشوفيها؟ انا مش شايفاها. ايه؟ انا مش شايفه حد قدامي. اطلعي برضه، اطلعي. خاطري هتودينا في داهيه. عشان خاطري يا قبلتي. خلاص دي اخر مره. خلاص اطلعي، الزبونه هتطفش. بره. اطلعي بره. بره يا جزمه.
امشي يا جزمه. نيلي وخلصينا انت كمان. ايه قصدي اتفضلي حضرتك خلصينا. ايه اللي حصل بقى؟ مفيش ولا حاجه. البيبي ينام وكل ما ينام يحلم بحلم غريب جدا ان ستات مصر كلها ماتت ومشي في جنازه كل ستات مصر. تخيلي رجع لي البيت ماشي من السيده عائشه لمصر الجديده. ها؟ اه رجع منين؟ من السيده عائشه لمصر الجديده ماشي. ما شاء الله. لا الله اكبر الله اكبر. وده راجل يتساب كده؟ ايه الصحه دي كلها يمشي من السيده للسيده عائشه لمصر الجديده ماشي ومش عاجبك؟ طب هو فين؟ والنبي هو فين؟ طب ابعتهولي يا اختي وانا اريحه على الاخر، اطبطب عليه واحط له ميه بملح عشان رجليه. ده صحه ربنا بعتها لحد عندك كده ربانيه. او النبي يا اختي صحه ربانيه. واسال الرجاله اللي قاعدين دول كلهم تسيبيه ليه؟ تسيبيه ليه؟ وبعدين عايزه افهم. نعم. انت عرفت منين بقى حكايه حلم الستة دي؟ هو انت كنت معاه في الحلم هما بيموتوا؟ لا يا حبيبتي، ما انا هحكي لك. انا عرفت الكلام ده من الدكتوره النفسويه. يا حبيبتي، ما انا ما رضيتش اسيبه بصراحه، صعب عليا، ما انا بحبه. وديته بقى عند الدكتوره النفسويه صاحبتي قوي قوي من سنين. عندك ايه؟ عندك ما دام وديتيه لدكتوره نفسويه جايه لنا ليه؟ لا، ما هي دي متطلقه الدكتوره دي، ومن ساعه ما اتطلقت حتى كل همها في شغلها. والله. والنفسويه دي صاحبتك ولا شكلها؟ لا صاحبتي دي. صاحبتي من ايام المدرسه طب هي لو صاحبتك ومطلقه تبعت لي جوزها اللي متطلق. لا هو انت مالك؟ انت في ايه؟ حل المشاكل. لا في واحده عطشانه يا بنتي بقى. طب والنبي دي اعمل لها ايه؟ عطشانه. الحمام مش هنا، الحمام بره. الحمام بقول لك خشي الكمبوشه. خشي الكمبوشه. خلصي هنا متداريه. بقول لك صاروخ. في واحده ست بتقول اسمها غرام. ايه؟ حرام. مرام. ايوه هي دي. ايوه الدكتوره مرام اللي حكيت لك عليها اللي بتعالج جوزي. ما انا قلت لها تيجي هنا والله. والله. ادخلها. دخليها يا اختي. المسألة ولعت قوي. أنا السكرتيرة اللبيسة. لا أنا السكرتيرة من غير لبيسة. الراجل الآلي اللي اتبعت بيه ده. هتلاقيها بقى الدكتوره دي. بونسوار. بنصوار يا حبيبتي والنهار طالع. بنصوار يا اختي. يا اهلا بيكي يا اهلا. أدرية. حياتي ازيك؟ عامله ايه؟ اقعدي بقى هنا يا مراد، واحكي بقى مالك يا حياتي؟ احكي بقى للاستاذه على المشكله بتاعت جوزي وعلى الحلم اللي بيحلموا على طول. يلا قولي لها بسرعه يلا عشان تشوف حل. يلا. انه اهدي شويه يا أدرية، انت على طول عصبيه كده. اهدى ايه يا روح قلبي؟ امال انا جايباكي هنا ليه؟ مش عشان تحكي المشكله ونشوف الحل؟ حاضر. واحده حللت مشاكل وتانية ما شاء الله حللت العقد. ايوه يا حللت المشاكل. انا حللت المشاكل وهي حللت. لطفي. ايوه يا حلاله. ايه؟ لطفي ده ايه؟ لا مش لطفي انا. لا لطفي ده يبقى اسم جوزي حضرتك. جوزك اسمه لطفي. يا دي الهنا يا دي النور يا لطفان. قولي يا حلوه. لطفي يا ستي عنده انهيار عصبي ناتج عن صدمة عصبية، خصوصا بعد ما اكتشف ان هي لسه عايشة هي وطنط مامتها كمان، وبعدين دي كانت صدمة كبيرة قوي عليه. ايه ده هو يعني لازم كنت اموت عشان يرتاح؟ افهمي يا أدرية، انت خشنة خالص، ولطفي ده راجل فنان طاير زي العصفور، بيحب الفضاء والسماء والبحر والخيال. يا دي الخيال اللي انا مخنوقه بيه. خيال. شوف يا مدام. نعم. انت اكيد الوحيده اللي هتفهميني. هفهمك. انت اكيد عندك ستاديز ان سايكولوجي. الله، انت فاكره ان مش عندي ولا ايه؟ فاكراني انا الا ده؟ انا وكل الناس دي كلها عندها الاستاديز. كل واحد بخليه في قلب الديب فريزر
انا بحط الستادس بتاعي في الفريزر والسركوز بتاعي تحت السرير عشان ما يبوظ. لا مش قصدي، انا قصدي ان انت دارسه علم نفس. علم نفس؟ الست اعداديه نفسويه يا حبيبتي. جرايه يا دكتور. هو احنا في امتحان لغات ولا ايه؟ خلينا نقعد قاعده كده حلوه عشان زي يعني اجتماع الولايات المتحده عشان نحل مشكله الغلبانه دي. قدرية، نعم. انت متأكدة ان ده مكتب لحل المشكلات؟ لا يا عمية، ده مكتب لعمايل كشري، عمايل حلل محشي. ايه طبعا مكتب، واجدع مكتب عشان يحل المشاكل الزوجية، يحل كل العلاقات الزوجية. حل واضح دي باين عليها بابتكار يا استاذه حسنى. دي ساقطه ثانويه عامه وجايه تتمنظر علينا. كان وقفت. ايه ده؟ ايه احنا جايين نتخانق، احنا جايين نشوف مشكلتي وتشوفوا لها حل قبل ما اقتله. تقتلي مين؟ اهدي شوية، انت على طول كده. اهدي شوية، تقتلي مين؟ شوفي، احسن حاجة ان انت تتنازلي له عن المؤخر. بعدين خلاص خدي الشقة يا ستي، احنا مش عايزينها. ايه؟ احنا؟ مين احنا دول اللي انت قلتي عليهم؟ لا انا قصدي هو خلاص مش عايز الشقة. وبعدين يا قدرية بقول لك ايه، المؤخر ده كتير عليه، اتنازلي عنه. ايه ده انت مع مين فيهم؟ انت معايا ولا معاه؟ انا شامه كده ريحه مش نظيفه. ايه؟ ايوه. لا غلطتي. ايه؟ لا يا حبيبتي، لا يا روح امك، لا يا حبيبتي، ده انا رشه ومبخره. حتى شمي كمان. شمي ايه دلوقتي؟ ايه ده؟ تعالي هنا. هو ده فعلك ولا ايه؟ في ايه ده؟ احنا اللي اصحاب من زمان، وبعدين ما يدومش غير صحوبيه الست للست. هو انا يعني اللي مش ست؟ فرنساوي قوي. كده. انا عايزه احل المشكله، اتفقوا مع بعض عشان اعرف احلها. خلصيني. انا هقول لك خلاص. المشكله يا ستي عند لطفي ان هو بيعاني من تسلط قدريه وخشونتها. ايوه. عندها سلطه ابويه احيانا. ايوه. وزوجيه على طول. ايوه. وده راجل بيحب الرقه والحنان سنين، وهو عايش على امل ان هي تفوق لحد ما سرقت عمره كله. ايه؟ انا حراميه؟ ويا ريتني سرقت حاجه عليها القيمه. انا شاكه فيكي، انت في ايه حكايتك بالظبط؟ ولا حاجه يا روحي، انت ليه بتقولي كده؟ الحكايه كلها ان هو صعبان عليا، وبعدين لطفي ده راجل غلبان وانت ما عرفتيش تحافظي عليه. والله كنت حافظتي على جوزك يا حبيبتي، الراجل الطيب البلسم الجميل ابو قلب طيب، فضلتي تطهقي فيه وتطفشي فيه لحد ما طلقي. يا لهوي بلسم ونسمة وسبتوه يطرح كده بره. لا طبعا ما ينفعش. هاتيه. يا بنتي اجيب ايه؟ خلاص راح لحال سبيله. اديني حال سبيله. عنوانه ايه وانا اروح له في عنوانه ده؟ راح في داهيه خلاص. داهيه ليه؟ ما بلسم ونسمة. ده اساسا كان راجل متسلط، شكك في كل شيء، عايزني اعمل كل حاجه على مزاجه هو. وانا ست بتحب تعيش حياتها وبتحب تمارس حريتها. ايه؟ تمارسي حريتك؟ قولي لنا ازاي تمارسي حريتك ازاي؟ انا كمان عايزه امارس حريتي. هو النبي مش يا بنت حريتي. ايه ده؟ احنا هنا جايين نمارس. انت يا ست. ايوه انت يا حياتي، احنا مش جايين نمارس هنا ونسمع مشاكلكم، انا عايزه احلل مشكلتي بقى. بقول لك ايه يا حياتي، انا سحبت الزبون اللي بيتعالج عندك، خلاص عايزاه مجنون زي ما هو، وكمان صداقتنا انتهت. فهمتي يا روحي؟ يلا مع 1000 مليون باي باي. مهمتك انتهت. عادي، ما هو اللي تعمل كده في جوزها هتعمل كده في صاحبتها. ايه؟ بتقولي ايه؟ امشي. بتقولي ايه؟ انت متوحشه اساسا، ما ينفعش يعيش معاكي. متوحشه؟ معلش يا حبيبتي، اقعدي واهدي. يا خساره يا خساره، دي كانت مضريه القعده. طب والله فرنساوي قوي. انت يا بنت. ايوه انا 100 مره اقول لك ما تتحشريش.
ودلوقتي هفتح نافوخك لو ما طلعتيش بره. خلاص اهو. اطلعي بره. بره؟ بره. بره فين؟ بره. بره فين؟ في اي مكان خن اقعدي فيه. اجري اقعدي في الحمام. حاضر. يلا. حاضر. عادي، هي اللي تعمل كده فيا تعمل كده في قدرية. موري. انا متوحشه يا مرام. شكرا. ده انا صاحبتكم من زمان قوي وكنت ارق واحده فيكم. طول عمري بحلم بالحب ومعرفتش اوصل له. اتجوزت لطفي، قلت عريس كويس وفرصه كويسه والحب يجي بعد الجواز، وللاسف برضه ما حصلش. كان نفسي في كلمه حلوه يقولها لي زي الكلام اللي بيقوله للستات كلها. ايوه. وبرضه ما قاليش. معلش. ياه، ده انا كنت بلبس واتشيك واقعد استناه بالساعات عشان لما يشوفني يقول لي الله انتي حلوه قوي، شعرك حلو قوي، فستانك جميل قوي. للاسف برضه ما كانش بيقول، كان اعمى ما بيشوفش. اعمى. ياه، كان نفسي يرد كلمتي. هو ده بقى الوحش اللي جوايا اللي طلع ومزعلكم كلكم. كان نفسي في يوم يوقفني عند حدي. انا عايزه احلل مشكلتي، ارجوكي، انا عايزه احلل مشكلتي، ارجوكي. اهدي يا حبيبتي، هحللك مشكلتك والله هحلها. روحي انت وانا هحل كل مشاكلك. انا عايزه احلل مشكلتي. روحي. هتحلي لي مشكلتي؟ والنبي هحللك مشكلتك. روحي. حاضر. روحي. سوف نحل هذه المشكلة، سوف نحلها. اصرف عن وجهي يا ابن عكرمة. عليك اللعنة، عليك اللعنة. ايه القرف اللي انا عايشة فيه ده يا رب؟ انا ناقصة الهنا. مالك؟ كل شوية ضرب إهانة، ولا استحمل كل ده ليه؟ اللي مخليني مستحمل عليها ليه يا رب انا ليه؟ هسألك سؤال، ايه القرف اللي بتعمليه ده؟ طب انا مش امشي كتك وجع. انا هستحمل القرف بتاعك، ده ذنبها ايه تقرفيها بام القرف اللي انت بتعمليه ده؟ ها؟ خلاص يا ابنتي والله عشان كده انا زهقت منك. خلاص انا همشي. يلا غرف. هروح اوضب هدومي. خدي هدومك ومع السلامة بقى خلاص بط ووز. ها؟ وطز هشيل امك. يلا يا امي روحي، مش امك بتاعت البط والوز؟ روحي يا حبيبتي خليها تجيب. ماشي اهو مشيت. ما تمشي يا بت. اهو امشي. ماشي اهو. ماشي على قشر بيض. اهو امشي يلا غوري في 60 داهية. ربنا عالظالم. عالظالم والظالمة. ربنا على المفتري. يلا في 60 داهية. يا زمن. مش طايقاكي. يا زمن. مش عايزة اشوف خلقتك. يا زمن. ده تمشي ازاي دي؟ يا زمن. وانا اقدر استغنى عنها؟ ده البت بتاعتي يا ناس والله. طب يعني مين اللي هيلبسني ويقلعني ويدلعني ويعملني؟ بنت يا دلال، انت يا بنت يا دلال. ايوه نعم، عايزه ايه من الزفته؟ يا دلال تعالي يا دلال بسرعه، الحقيني احسن دايخه. تعالي يا دلال، اوام يا دلال، اوام احسن انا دايخه. عايزه ايه؟ نعم. هو ده اوام يعني؟ بنت يا دلال. ها دلي دلوله. يا بنت احنا مالناش الا بعض. يا بنت ده انا الحله وانت الغطا. انا الزير وانت الكوز. انت الجزمه وانا الرباط. ايش بلدي قلبتيها؟ ما تعدليها زي اخواتها. يعني انا جزمه يا جزمه؟ انا جزمه يا ثروه؟ انا جزمه؟ وده وقته؟ خلينا نشوف الجزمه. جزمه في عينك. افتحي شوفي مين. اتفضلي. اسفه على الازعاج. هو انت؟ تاني رجعك تاني. معلش يا مدام حسنى، حبيت اشوفك نتكلم شويه بعيد عن زحمه المكتب والزباين. ايوه بس الوقت متاخر يعني عشان جايه كده يعني. بالنسبه للي هقوله لا والله. وايه بقى ان شاء الله اللي هتقوليه؟ لو انت جايه تتكلمي في موضوع قدريه، الموضوع ده خلاص انا نسيته وشلته من دماغي.
وانا لسه ما ما صدقت خلصناش. بصراحه خلصت منها ست فرشه ومخها واجعها. لسه ما خلصناش. انت ما خلصتيش لكن انا شخصيا خلصت. اهدي شويه يا مدام. بقول لك ايه، انا المشوار بتاعكم ده خلصت منه وهعمل زيها، يا قاتله يا قاتله برضه. شوفي، عشان كده لازم نخلص منها. نخلص منها؟ اه، نقتلها؟ نخلص منها يعني نقتلها. انت اللي بتقولي. انا ما جبت سيره القتل خالص. نخلص منها ازاي يعني؟ بلاش نخلص منها، نخلص لطفي منها. يا لهوي، يعني نقتل لطفي؟ يا ستي هو انت ما عندكيش الا القتل؟ هو انا كل ما اقول لك نخلص من حد تقولي لي نقتله؟ ما هي اما نخلص من حد نخلص منه ازاي؟ ده هنقتله من غير قتل. بقول لك ايه، آه. انا مش ناقصه، هي جننتني وانت خلاص فاضل شعره طيرتيها. انا هقفل المكتب ده، هقفله، مش عايزه حد منكم. ضحكتيني. ما هو انت لو ما سمعتيش اللي انا هقول لك عليه ونفذتيه هيتقفل برضه، بس بفضيحه يا سونسون. مش ده اسم الشهره برضه يا ست حسنى؟ فضيحه؟ قصدك ايه يا حبيبتي؟ قوليلي يا اختي، فهميني اما الف الملايه. قولي قولي. ما هي لايقه برضه الملايه، تصدقي؟ طبعا لو ما كانش ملايه ما كانش يبقى في ستر، هي اللي ستر وغطا. قولي يا اختي في ايه؟ مكتبك يا حسنى مفتوح من أيوة. غير لا تراخيص ولا موافقه امنيه ولا اي حاجه خالص. بتديروا رقاصه درجه تانية. سوري طبعا يا سوسو. وبعدين كمان معاها بتساعدها اللبيسه السكرتيره، يعني واحده اعداديه وواحده دبلوم، والاتنين بينصبوا على الناس. ها؟ دبلوم؟ ده مين ده اللي معاه دبلوم؟ البت المعفنه اللي معايا دي معاها دبلوم؟ يا نهار ابوها اسود. عشان كده كانت بتلم النقطه وتاخد نصها. طبعا فاهمه في الحسابات، معاها دبلوم. نهار اسود يا اختي، مادي شويه، تعالي اقعدي كده. ايه؟ هو انت ايه؟ كل اللي همك مني اللي واخد دبلوم؟ هو انا قلت دبلوم عليا يا خي؟ ده انا بقول لك دبلوم. طب انا عايزه اسالك سؤال. اتفضلي. انا عايزه افهم، هو الدبلوم الاعلى ولا الاعداديه هي الاعلى؟ تصدقي؟ ايه الاعداديه. بجد؟ اتبسطتي؟ انشكح انشاكح طبعا كده، مبسوطه؟ وخاصة لو واحده زي سطاح عاديه تبقى متجوزه صح؟ طبعا. ايوه طبعا طبعا. انت بتتكلمي في ايه؟ ده حته دبلوم لا راح ولا جه يا شيخه. ده 3/4 البلد دبلوم، لكن مش كتير اللي ساقطين اعداديه. اعداديه يعني فاهمه، طبعا طبعا. مركزه. بقول لك ايه يا حسنى؟ نعم. في ليلتنا دي قولي. هو الكلام اللي انا قلته لك قبل كده ما لفتش نظرك خالص؟ قصدك ايه هو؟ مش يا حوش ويا حوشتوش. قصدك التهديد؟ حبيبتي انا ما بهددش. وانا كمان ما بتهددش، وبخاف واكش من ده الوش. مش حسنى، بتهدد. انا بوضح بس، وضحي. والمسألة ممكن تمشي عال العال لو فتحتي مخك معايا. فتح مخ ازاي يعني؟ عايزه مني ايه؟ عايزة لطفي يا حسنى. عايزه مين؟ لطفي. ثانيه واحده، دقيقه واحده. في حد هنا اسمه لطفي يا جماعه؟ الست عايزه لطفي. فين لطفي؟ مش لاقيه لطفي. مفيش. وحياة امي كل راجل هنا هيجي يقول لي انا لطفي. مفيش لطفي اهو، اجيبهولك منين لطفي؟ اهو. شوفي، وباين على فكره بقى موضوع لطفي وموضوع الحكايه دي كانت باينه قوي. كانت الهانم فاكره انك انت واخده قبضه منه عشان كده واقفه ضدها، لكن بقى ما تعرفش انك انت عايزه تاكليه كله ببطنك. فهمتيني يا استاذة، كده بقينا على نغمة واحدة. اديني لطفي. برضه هتقولي اديني لطفي؟ هو لطفي ده فستان ولا شراب ولا فرد الجزمه شدهولها؟ يا حسنى افهمي، لطفي ده راجل فنان حساس عاطفي، وانا بدور على المواصفات دي في الراجل اللي نفسي اتجوزه. ده انت لسه بتدوري؟ انت وهو مش فيش لف، مفيش حب، ما حبيتوش بعض يعني؟ ما بتحبوش بعض اساسا؟
مؤكد هيحبني يا حسنى، هو مش عايز غير ست زيي، وبعدين قدرية دي عقدته من كل الستات، وانا بقى اللي هفكه، دي شغلتي. انت اللي هتعرفي تفكيه. تجيلك الفلونكه عقده عقده وتفكيها. هفكه. انت هتفكيه، انا بقى مصلحتي ايه في الحكايه دي؟ هقول لك مصلحتك ايه. ايوه قولي لي. غير ان انا هديلك اتعابك، ايوه هعمل لك دعايه كويسه. وممكن اجيب لك زباين كمان، برغم ان انا عارفه البير وغطاه. انا مش عايزه حاجه يا حسنى، انا عايزه حاجه واحده بس. ايه هي؟ انا عايزاها تتنازل عن المؤخر. انا لو كان معايا فلوس كنت اديته. يعني المطلوب مني اخليها تتنازلك عن المؤخر بتاعها عشان انت تلهفي له؟ بالظبط كده. بس ده شيء صعب، شيء صعب جدا. يعني اقول لك بس بحقك. اتصرفي يا سونسون. اتصرف يا سونسون؟ اتصرفي يا سونسون، اتصرفي يا سونسون عشان المدام مزنوقه. اتصرفي يا سونسون، فكي زنقتها يا سونسون. اقعدي ركزي خليكي معايا، انا مستعده اعمل ده. تمام، بس شرط. ايه هو؟ ان حضرتك تشتغلي معايا. اشتغل معاكي مين؟ اشتغل مين يا وليه؟ انا وليه؟ اشتغل مع مين؟ انا دكتورة امراض نفسيه وعصبيه. انا وليه يا فستان والباقي جلابيه. ايه وليه دي؟ انا وليه؟ ايه وليه؟ في دكتوره تقول لحد يا وليه؟ لما انت تقولي لي وليه اقول لك يا ايه؟ وبعدين ومع ذلك انا هسامح لو انت وافقتي على اللي انا عايزاه. عايزه ايه؟ انا هنا شخصيا محتاجه مستشاره قانونيه. ولو حبيتي تشتغلي معايا مستشاره قانونيه انا ما عنديش مانع، بس بشرط. نفسيه بقى. هنحط لطفي في الكفه دي والمستشاره في الكفه دي. وهمسك الميزان من النص. نحب نخلي انه اللي يطب، المستشاره ولا لطفي؟ حاضر يا حسنى، حاضر. ايوه انا موافقه. انت موافقه؟ مبروك علينا. انا موافقه، بس الموضوع ده يفضل في السر. لا يا عينيا انا عنديش حاجه في السر، على وشك يبان يا ندخي لبان، واسال اللي قاعدين كلهم عارفين فيا كده، انا كده على طول. خلاص ماشي. ايه بس موضوع لطفي هيفضل سر ما بيننا. ماشي، هيفضل سر بيننا يا سعاده المستشار. والنبي انت اللي مستشاره ودكتوره. ايوه واستاذه حقيقي، ما حدش يقدر على كيد العوالم. لا لا لا، ما حدش يقدر على مكر الستات. اوعى. ما تنسوش نفسكم، اصل انتوا حالتكم حالة، ما تبصوا لنفسكم. اسمعوا مني يا رجالة، ما تنسوش نفسكم، اصل انتوا حالتكم حالة، ما تبصوا لنفسكم. طالعين فيها ليه على ايه فيكوا ايه؟ طالعين فيها ليه على ايه فيكوا ايه؟ بجد حيرتونا، نعمل وياكم ايه ايه ايه؟ لو سبتونا 3 ايام من غير حب وشوق وغرام، لو سبتونا 3 ايام من غير حب وشوق وغرام، نسهر نرسم في الاحلام، ملناش غير حبكم. يعني يا ريت ما
ولا الباب ولا ايه بالظبط يا ربي؟ يا بنتي يا دلال يا غلبي، او ما افتح انا، ما انا خلاص بقيت شرابة خرج في البيت ده. مين اللي على الباب؟ تعالي يا حبيبتي اتفضلي. نعم حضرتك جايه ليه؟ واخده مواعيد؟ طلباتك ايه يا حلوه؟ أنا اسمي منال وكنت عايزة أقدم على طلب جواز. انت جيتي غلط، احنا لسه ما فتحناش فرع للجواز ولا فرع للخلع. حضرتك جايه غلط يا استاذه. أيوة بس أنا كنت عايزة أقول مشكلتي. هو الجواز مشكله؟ في حالتي أنا مشكلة وكبيرة كمان. مشكله وكبيره؟ يا نهار اسود، انت اكيد يا بنتي واقعه في مشكله، ومشكله عويصه كمان ما حدش عارفها. انت يا بت اوعي تكوني يا بت. أكون إيه يا مدام؟ تكوني يا بت. أنا مشكلتي مع إخواتي الصبيان ومن زمان. والله مشكله مع اخواتك الصبيان بس؟ يبقى مشكله ورث صح ولا أيوة غلط؟ أنا الميراث. انت الميراث؟ خدامة بالوراثة. خدامه وبالوراثه ازاي ده؟ أمي ماتت وأنا في الإعدادية يا دوب أخدت أولى ثانوي. طبعا يا حبيبتي يا قلبي معاكي، ما هي الدراسه صعبه، اسالوني انا. لا مش كده، أنا كنت برجع من المدرسة على شغل البيت، من حوض المطبخ للغسالة للأكل للشرب، ما كنتش بحس بنفسي غير فوق السرير نايمة، حتة القماش رايحين عني. وانت ما عندكيش اخوات خالص؟ عندي 3 اخوات رجالة، بس مين هيخدمهم غيري؟ ما كانش في غيري. ولا عندك قرايب كمان؟ هو ده زمن القرايب برضو؟ لا طبعا. كملي يا حبيبتي. اخويا الكبير خلص كليته وخطب واتجوز وفرحت له، ومراته الحقيقه يعني حته سكره. ايوه. اخويا التاني دخل كليه الهندسه بس كان معظم وقته بيقضيه في الكليه. فضل اخويا الصغير وكان في الثانوي، قلت اجرب حظي اخد الدبلوم او احسن من الاعداديه ومعايرتهم يا جهله كل شويه. يا دوم من الاعداديه، كل واحد يتكلم في وشه يقول اعداديه اعداديه، مالها الاعداديه يعني؟ الله، ده اللي معاه اعداديه مش جاهل ابدا. ده عباس العقاد نفسه معاه كل اللي معاه ابتدائيه، جايين في الاعداديه واقفين في وشي. كملي. هو كان نفع رفضوا وقالوا مين هيخدمهم، حتى اخويا الكبير رفض، مع انه بيبقى مكسوف لما يقدمني لاهل مراته اللي كلهم دكاتره، لكن ما بيتكسفش لما يخليني اساعد مراته في شغل البيت وفي العزومات. يا لهوي يا قلبي عليكي. طب وانت يا حبيبتي اخواتك دول ما قدرتيش تاثري عليهم ابدا؟ لا طبعا، اخويا التاني خلص كليته وخطب واتجوز والله العظيم وفرحت له. وكل لما يجي عريس يرفضوه، يقولوا مين هيخدم اخوها الصغير. والسنه دي اخويا الصغير خلص الكليه بس مش عايز يتجوز دلوقتي، عايز يبني مستقبله الاول. طب وما حدش فكر فيكي ابدا؟ لا يا استاذه ما حدش فكر، ولما فكروا خدني اخويا الكبير عنده في البيت عشان اخويا الصغير مشغول عني. معقوله برضه؟ لا مش معقول، لان مش دي الحقيقه ان مراته عايزه تشتغل فخافوا على الولد من الحضانه، يعني اخدني داده. صح هي بتعاملني كويس وبتشتري لي هدايا بس عشان افضل قاعده عندها شغاله مضمونه، مع ان كل الهدايا تطلع ضيقه تاخدها هي، حتى الشامبو طلع للشعر الدهني وانا شعري جاف. هم الرجاله كده سبب كل المشاكل، ياخدوا كل الشامبوهات ويبقى ما عندهمش شعر ومع خزر بيستعملوه. اي والله معلش، هم سبب المشاكل يا حبيبتي. وفي يوم من الايام ايوه اتعرفت على شاب بيشتغل ميكانيكي جنب بيت اخويا، حبني وحبيته وطلب ان هو يتقدم لي. تعرفي عملوا ايه؟ فرحوا. ميكانيكي كسيب معاه فلوس قد كده، اكيد قالوا لك تعالي وهاتيه يا حبيبتي بالهنا والشفا. ابدا، طردوه وبمنتهى التناكه قالوا مش معاه شهاده جامعيه. زعقت فيهم وقلت لهم انا مش معايا غير الاعداديه، هتجوز مين يعني؟ رئيس الولايات المتحده ولا احمد عز؟ وماله شعبان عبد الرحيم؟ وماله شعبان عبد الرحيم؟ وماله محمد هنيدي؟ محمد هنيدي يا اختي، وماله عباس حمود؟ هبص روحي فجاه. ايوه تعبت من المفاجاه. ايوه نزلت دمعتي. طب ما نجيب شمار خمار بتاع الهند ولا متبت شان. تتفرج في لما تلاقيه. كملي يا ضنايا كملي يا حبيبي. قطع احبال الموده اللي بينا.
قولي. حاولت افكرهم ان هم بس اللي دخلوا الجامعه. ايوه. واني مجرد خدامه ورثوها عن ابويا وامي. والله حاجه تقطع القلب، لولا البطتين اللي ذبحهم ابويا للجنه الامتحان ولا ساب لي حته منهم. بس ماشي. ما كنتش يعني معايا. حوش حوش يا حواش ويا حواش حوش، البطتين والفرختين عشان الهانم معاها دبلوم. حوش الدبلوم عمل لك ايه يا حبة عيني؟ جاي لك العريس اللي راكب طيارة وطيار، ولا جاي لك الوزير، ولا جاي لك يخت الدكتور، ولا جاي لك يخت المحامي؟ حوش. مش معايا دبلوم؟ معايا دبلوم. تاخد المحامي؟ لا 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 لا، ما اخدش محامي. ليه يا عينيا؟ اخاف يعمل لي قضيه. الهيفه يعملها لي قضيه. تاخد الدكتور؟ لا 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 لا، ما اخدش الدكتور. ليه يا حبة عين امك؟ اخاف يعمل لي عمليه. تاخد النجار يدق المسمار في نافوخك عشان اخلص منك. انت عايزه ايه؟ عايزه من امي ايه؟ جنن. اقول لك اخرسي. مش عايزه تخرسي. انت دلوقتي بتشتغلي معايا ايه؟ انا اللبيسه، قصدي بقي ده، قصدي السكرتيره قد الدنيا. يعني الدبلوم بتاعك مش هعمل لك حاجه، انت حته سكرتيره ولبيسه وما تسويش. خلاص اترزعي. كملي يا استاذه، كملي. ولا تضايقك اي حاجه، ولا يضايقك حاجه ولا حاجه. مرات اخويا كتر خيرها اتبرعت من نفسها وقالت له معقوله اتجوز اختك ميكانيكي ويبقى جوز عمه ولادي ميكانيكي؟ ضربة الدم على قلبها. وماله الميكانيكي يا حبيبتي؟ ده راجل شريف ومحترم. وفي حد طايل ميكانيكي؟ بس ما سمعتش الاغنيه اللي اسمها كده، انا عايزه اتجوز ميكانيكي، انا عايزه اتجوز ميكانيكي، انا عايزه اتجوز. اكيد اللي بيسقفوا لك دول حرفيين. اتفضلي روحي على مكتبك. مكتب؟ ايوه المكتب فين ده؟ المكتب مش عارفاه؟ فين؟ المكتب اللي جنب الحمام. ايوه انا عندي مكتب في الحمام. المكتب اللي جنب الحمام، اقعدي فيه، ولا اقول لك جنب المرحاض. مرحاض جنب الخرابه. ماشي. يلا يا دلال. ماشي. يلا يا حشريه. ماشي. يلا. يلا يلا. وبعدين يا حبيبتي كملي. اخويا اسمع لها وما فكرش انها مستفيده من قعدتي جنبها دادا للولد عشان هي تروح الشغل والنادي وتخرج تلف مع صاحبتها. انا عندي 33 سنه. نعم. امتى هتجوز؟ وبعديها بقى في ام حرقه الدم اللي انا فيه. عندها 33 سنه وبتقول لك امتى اتجوز؟ ما انا عديتهم اهو ومستنيه وصابره، ما حدش خبط عليا، ما قلتش حاجه، اعترضت والنبي فنجرت بق زي الاسكندرانيه. ماشي. ها قولي. نفسي يبقى عندي بيت زيهم وولاد احضنهم، عيال من لحمي ودمي. انا بقى نفسي في عيل صغير بكف صغير ابوسه واخده في حضني، اغير له، ااكله في عز البرد ما احسش بيه، ايديا ما تحسش بالبرد، رجليا ما تحسش بالبرد، احس بيه وهو بيحنن عليا وباخده في حضني. تعالى يا ضنايا، تعالى في حضني، تعالى. حاسس بقلب امك يا حبيبي. عيال لما تكبري وتكرمشي يضحكوا في وشك ويفضلوا يحبوك، وكل ما تكرمشي اكتر كل ما يحنوا عليكي وتاخديهم في حضنك اكتر. نفسي في طفل اضمه لصدري وادوب له روحي مع كل حضن. نفسي في طفل يجي في حضني وادوب له نفسي وروحي وكياني كله ويقول لي يا ماما، ويقول لي يا ماما. ماما. الله اجمل كلمه سمعتها في حياتي. ماما. نفسي ماما. نفسي.
ربي للميكانيكي عشان الاقي واحد معاه شهاده واحقق الحلم ده، بس ما لقيتش. واخواتي فاكريني جاريه مش من حقها تحب ولا تتجوز. قلت اجيلك يمكن تلاقي لي واحد معاه شهاده يرضى بواحده جاهله زي كل اللي معاها اعداديه. قلت يا دي ام الاعداديه. يا بنتي اللي معاه اعداديه مش جاهل، والله ما هو جاهل. ياما ناس معاها شهادات عاليه كبيره، شهادات عاليه جدا، وللاسف اجهل من الجهل نفسه. ربنا يخليك يا استاذه، والله بترفعي من روحي المعنويه. يا شيخه روحي، ده انا برفع من روح نفسي انا المعنويه. ثواني اناديلك دلال تاخد التليفون بتاعك واحللك مشاكلك. انت يا نيله يا منيله على عينك يا اللي اسمك يا حالي يا وجع قلبي يا دلال. مالك؟ مقموصة. مالك؟ زعلانة. مقموصة من مين؟ عشان مقموصة زعلانة. طب سيبي القمصة على جنبي يا حبيبتي وروحي خدي تليفونها. حاضر. ايوه النبي. هنتحاسب بعدين. هطلع عين امك. حركي. تعرفي يا استاذة، تعالي لي دقيقة واحدة. سيبك منها، أنا عايزة أقول لك على حاجة. اتفضلي اتفضلي يا استاذه. أنا مش عايزاكي تزعلي أبدا بجد ربنا كبير ورحيم. أنت ما دام كده بتدي لهم كل حاجة مش هيقدروا يحرموكي من حقك إنك تكوني أم وزوجة وإنك عندك أولاد وليكي بيت. ربنا كبير. بس ربنا قال اسعى يا عبد وانا اسعى معاه. لازم تسعى. ايه العبيطه الهبله ام ريال قالت لك. بس على فكره الميكانيكي ده لو اخلاقه كويسه وابن حلال اتجوزيه. طز في اهلك كلهم طز. وان ما رضيوش طز برضه. قالت لك العبيطه ام رياله برضه. قالت لك طزين. لا انا ما قلتش طزين، انا قلت طز واحده، وانا ما بحبش حد يزود عليا. طب انا اقول لها اهدي، معاها دبلوم وبخيله في الحساب ما بتفهمش. اولا طزين، انت طز وانا طز، يبقى جمعهم طزين. خلاص طزين. طزين فيكي فيا انا. طب انا هقطعك. هتقطعيني؟ هعلقك. تعالي ولا يهمك. بقول لك ايه، خلي عريسك دوت يروح لاقرب ناس ليكي، حد يكون بيحبك وبتحبيه، حد يكون عارف مشكلتك، حد يكون قريب منك. يا حبيبتي ما انت مش بتسرقي. طبعا هي ما بتسرقش. لا ما بتسرقش. ماشي هي وانت هتعلقيها. الجواز على سنة الله ورسوله. في ايه؟ خلاص اهمدي ربنا يهديك. سنة الله ورسوله. ما تيجي يا بنت تشتغلي مكاني، ما تيجي تبقى انت انا. يا كلمتي قاعدة في الزور، ما كله بيفتي يا حبيبتي. اخرسي اجري انت واتكلي على الله، وان شاء الله هتتجوزي وربنا هيقف معاكي. بجد يا حبيبتي. اكتب التليفون. 8 دي 8 ها؟ ربنا معاكي يا حبيبتي، وان شاء الله هنيجي نرقص لك ونزرغط لك ونفرحك بالدنيا. ان شاء الله هجيب لك اجدعها رقاصه ترقص لك. اطمني. هتكلميني في التليفون؟ هكلمك واجيبك ان شاء الله. فستان الفرح هيبقى عليا. يا حبيبتي ان شاء الله هنجيلك يا حبيبتي، اوعي ما تنسيش. ماشي. اوعي تنسي ما تعزميش. والعوزتي رقاصه يبقى قوليلنا. يموتوا الزمار ووسطه بيلعب اهي. تعالي رقاصه وقوليلي. تعرفي ايه؟ انت طيبه صح؟ انت غلبانه صح؟ بس لازم اقطم رقبه امك، لازم اقطم رقبتك. هقطم رقبتك يعني هقطم رقبتك. تعالي هنا، تعالي هنا. خشي. خلاص والنبي خلاص مش هعمل كده تاني. مش هعمل كده تاني. هقطعك عشان خاطري دي اخر مره، دي اخر مره.